بحال دوك البوليس. وتعرفتي هاد الاطباء اللي ما بغاوش يداويوني، راه عندي شي معارف مقاودين، وسول عليا، سول عليا. A few moments later. واخا نريح فوق الارض، الزليج بارد، عزيز عليا البروده، الله يحفظك. السي محمد راك داوي قدام الشيف. السي محمد رانا وكنحتارمو، راه ما نقدرش نريح انا قدام. العنب. السلام عليكم اخوان، اخوان السلام عليكم، السلام عليكم اخوان. دكتور ميغو، بغيت ندير غسيل المعدة، شي دراري صحابي شربوني الشراب وانا ما يتسحبش لي الشراب، داروا لي في المناضه، بغيت ندير غسيل المعدة، اعتقني اخويا. سير عند سميتو الطبا اللي لابسين سميتو الطابلية، حنا راهي سميتو غير فرملية. فين هما، فين هما؟ شوف ليا ناعمة، شوفي دابا. ياك ترجع الاخرين وتديكم بجوج انت. اختي ناعمة بغيت ندير غسيل المعدة، شي دراري شربوني الشراب في المناضة، ما كنتش عارف واش شربوني الشراب، دابا مصارني كيتقطعوا. واش تخليو الروح تموت الاخوان، راه حشومه هادشي. اختي كوك، اختي كوك عطيني الدم. انت تتقود، واش انا مصارني كيتقطعوا باغي ندير غسيل المعدة وانت كتقول عطيني الدم. اجي اجي انت خوز خوز نفايتي انا وياك. وانت سير في حالك، انا راه مصارني نفايتي ما مصارني، انت اش نفايتي معاك؟ اختي كوك بغيت ندير غسيل المعدة، شربوني الشراب. اش اصاحبي واش داويو نتوما كضحكوا، راه حشومه هادشي اللي كديروا فيه والله. اجي اجي نتبادلوا المعدة. وانت سير تقود، اش من معده عند امك لقاو عندك معده ديال العصفور، سير في حالك خليني ندوي مع الطبيب اصاحبي. طيب ما عندكش هذوك الحقائب ديال الدم؟ هضرنا معاكم وقلنا لكم. ما قلتيهاش ليا انا، ما قلتيهاش ليا، قلتيها لوحدين اخرين. OK مشاو دابا يصنعوا الدواء وغادي يجيو. وزيدوا دوايا فين انا؟ حاليا stock. واش دابا غديروا ليا عملية؟ شنو غديروا ليا ولا نمشي في حالي نموت؟ شوف مع السيد زوزو. زوزو خويا، واش واحد يلوحني لواحد؟ راه هادشي اللي كديروا فيه راه كيخالف القانون، راه حشومه. انا راه قلت لك ماشي التخصص ديالي هذا. وفينا هو التخصص؟ جيب لي الطبيب الرئيسي اللي كيدير العملية. هو هذا وهذاك العريان، وهذاك العريان، خلينا اخويا نداو، الله يسهل عليك اصاحبي. ماك نصاب، مالك اصاحبي؟ نصاب مالي نصبت عليك؟ وخلينا صاحبي الله يرحم لك الوالدين وصاحبي، واش انا مصارني كيتقطعوا وانت كتقول لا باغي معدة الدم؟ هذا مول الخدم كيقول لك البوليس، عرفتي واش كيعرفوا انا الطبيب كذا كذا، فاش يمكن مساعدتك صافي وكيحبسوا بحال دوك البوليس. وانت عرفتي هاد الاطباء اللي ما بغاوش يداويوني، راه عندي شي معارف مقاودين، وسول عليا، سول عليا. فين غنسول عليك؟ راه غنخوي موات السبيطار وغنرجع ام السوق، نبيع فيه البطاطا والبصله. نسول عليك في سوق الثلاث ولا سوق الخميس؟ الا c'est possible تعرفك المايك واحد الدقيقة، نقول ليه انا درت هادي وانا ما عنديش الحق ندير شي عملية شي واحد، ولا درتها شي واحد انا ديالي غادي تمشي. دابا صيفطيني عند الطبيب الاخصائي. واش بلاتي بلاتي الياس، اسكت اسكت، خلينا ندوي مع الميمه. الياس اسكت اسكت اسكت. واش دابا بالله عليك دابا جايبين واحد برك يقول لكم ترجموا ليا، ودابا لو كون جا شي شينوي دابا مقطوعين لي رجليه اش يقول لهم ترجموا ليا؟ جيبوا ليه مترجم. واش انتم مراد نتوما واه غنمشي للبوليس وتنشكي بكم. يلا معايا خويا الياس، يلا. كاين شي واحد، يلا يلا يلا. شوف شوف. السلام عليكم الشيف. الشيف شكرا شكرا، الله يرحم لك الوالدين. واه دريويش والله تدريويش الشيف والله. ما شاء الله، اول مرة غندخل الحبس في حياتي. دخلوا دخلوا، مرحبا بكم، مرحبا بكم الدراري. شكرا سي الشيف. التمر، جيب لهم التمر والحليب. تمر والحليب ما عندك. شكرا الشيف. عافاك الشيف، راني شوف والله الشيف، شوف الشيف والله الا راني واحد في واحد المشكل. تفضل حبيبي. دابا اسمع، دابا انا غنقول لك القصة من الاول. بلاتي نريح، الدخون السيد الروفيكس. بلاتي نريح عافاك. تفضل حبيبي تفضل. جازيك بخير. واخا نريح فوق الارض، الزليج بارد، عزيز عليا البرودة، الله يحفظك. السي محمد راك داوي قدام الشيف السي محمد، رانا وكنحتارمو، راه ما نقدرش نريح انا قدام. وراه الشيف قال لي ريح، تمالك سول الشيف. راه الشيف عالم بحالي، الشيف عالم بحالي، خليني ندوي، خلوني نشكل الشيف، الله يرحم لكم الوالدين. واش تخطيتي شي حاجة كنت؟ لا الشيف دابا اسمع لي، اسمع لي، ما تحلوش المايك، خليني ندوي، الله يرحم لكم الوالدين. دابا الشيف انا القصة نعاودها لك من الاول. دابا انا كنت كندور في المدينة ما عليا ما بيا، كمواطن صالح، وقفت عليا واحد الطوموبيل، قال لي طلع طلع نمشيو نشريو لك قهوة. مع دخلنا ديك الدار، الصراحة انا مع دخلت عرفتها ماشي قهوة، بان لي الضوا والشطيح، صافي ريحت. شراو لي واحد الكانيطه، الصراحة ما قريتهاش شنو هي، المهم شربتها شوية كنحس بمصارني كيتقطعوا الشيف، كنحس بمصارني كيتقطعوا. صافي قالوا لي راه هادي راه ماحيه وهادي، وانا اول مرة غادي نشرب في حياتي الشيف، واسمح لي على هاد الهضرة ولكن راه خاصني نقولها باش تلقى لي حل. المهم الشيف مشيت درت auto-stop للسبيطار، داوني للسبيطار، دخلت عند الفرمليات، بديت كنقول لهم واه الاخوان عاونوني مصارني كتقطعوا وفيا الدوخه وكنرد، ما بغاوش. يلاه جيتي للمدينة. خلوني ودابا خليني ندوي، راني ما عرفتش ماحيه السي محمد، ما عنديش فلوس ماحيه انا اصلا، اسمع لي. وبديت نقول لهم الفرمليات عتقوني، هذيك فرمليه كتلوحني الفرمليه، كنمشي هنا كتقول لي لا راه هادشي اخصائي ديال الطبيب، كنقول لها فين هو الطبيب، كتقول لي راه هو لداخل، كنمشي عاوتاني عند الطبيب كيقول لي لا حالتك صعيبة صراحة خاصك rendez-vous. وانا الشاف دابا راه مصارني كتقطعوا، شتيني يقول لي سخافت لك هي حدا الباب، شنو غندير الشاف دابا؟ واش الشاف تقطعتي؟ داروا لك غسل المعدة في السبيطار ولا لا؟ وما داروش ليا، راه هذا هو المشكل الشاف اصاحبي، كتريقلوا ليا واحد كيلوحني لواحد الشاف، راه قريب نموت، راه انت وجهي صفار، شوف شوف وجهي شوف. هذا راه خاصهم القاطع، هذا ماشي غسل المعدة. عرفتي اش غدير؟ غادي تمشي تشري دابا الطباء ما عندنا ما نديرو معاهم، واش فهمتي؟ سير شكي بيهم لعند المدير المستشفى. انا اللي عليا غادي نديرك، اللي عليا غادي ندير معاك، انا نعطيك واحد الحاجة تاكلها تقدر تعاونك. عطيني الشاف، عطيني اللي عطيتيني اللي جات من عندك سمن وعسل. ودابا المشكلة الشاف، دابا المشكلة الشاف اللي بقى فيه الحال، قال الفرمليات كيقولوا لي، كيضحكوا عليا، قالوا لي، قلت لهم غنمشي نديكلاري بكم، قالوا لي سير جري طوالك فين غتمشي كاع، وقالوا لي البوليس اصلا حنا راه البوليس ديالنا. هادشي اللي بقى فيا الحال الشاف. انا عطيتك هذيك الحاجة اللي عطيتك كلها، ان شاء الله بجهد الله غادي تصح. الله يرحم لك الوالدين. والمحامي ديالي عطيته هو شي بالي صافي. شوف شوف شوف، هادي راه ديال الوجع، هادي راه ديال الوجع، سير من هنا لل toilette direct باش تحيد داكشي اللي في كرشك. الله يرحم الوالدين الشاف، شو سمحوا لينا، سمحوا لينا. ممكن ديالي خصو تعويض. مع السلامة الشباب، نرفعوا هادشي، خصنا نتابعوا هادشي. صافي الشاف تقطع، يلاه حيد، الله يعاون. دخلنا عليك بالله، واش كاين شي محامي كحل؟ واسكت يا صاحبي، راه مع كثرة الدواسة كحال، يلا خرج. لا العنصرية السي محامي تعرفوا به شكاية، هذا من حدنا باقي في الكوميسارية. محامي يقدر يكون بوليسي كحل، يقدر يكون محامي. ومن حدنا باقي في الكوميسارية، انتم بجوجكم عوازة، سيروا دافعوا على حقوقكم اصاحبي. انتم الشرطة خصكم تتحاربوا. والله خاصك تدعيهم، خاصك ودعيهم اصاحبي. من حد الروفيكس باقي حدانا، اجي تبعني تبعني تبعني، العزوه مول اللحية البيضاء، اجي. السلام عليكم الشاف، الشاف الشاف الشاف.